السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أفضل العصافير اللي تربيها عندك في البلكونة، ولو أنت داخل كده على مشروع تربية العصافير، أحسن عصافير تربيها هي عصافير الكوكتيل، وكمان معاهم عصافير الروز. عصافير الروز يمكن أنا أعرف إن أنا هحاول إن أنا أطلع لكم كده من أهو. شايفين حضراتكم؟ هو ده اسمه الروز. تمام. انما اللي هو الايه الكوكتيل من احسن انواع العصافير اللي تربيها وتكسب منها مكسب كويس جدا جدا، والتكلفه طبعا هتكون قليله. عايز تعرف كل حاجه عن العصافير ادخل عندي على القناه، وهتعرف كل حاجه عن تربيه العصافير.